Hallo Leute, heute lernen wir Deutsch über den Alltag und die Arbeit zusammen. Danke für 80 Abonnenten und für eure Unterstützung. النهارده نتكلم ألماني عن الحياة اليومية. في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن الشغل. ارجع شوفه لأن درس النهارده مبني عليه. شكرا على 80 مشترك ودعمكم ليا. أتمنى الله يوصل 100 مشترك إن شاء الله. يلا نبدأ. بسكتس. أول حاجة هنتكلم عليها دين الطاق، يعني الحياة اليومية. طبعا يعني حياتك اليومية بتعمل ايه؟ بتصحى بدري او متأخر. بتعمل ايه؟ بتاكل اكيد، بعدين بتحضر نفسك عشان تروح الشغل. في انشطة اخرى بس انا بقول لك يعني بسهلها عليك، يعني زي ich stehe jeden Tag früher auf. هقولها تاني بشكل اسرع. ich stehe jeden Tag früher auf، معناها ان انا ايه؟ كل يوم بصحى بدري. طيب بعمل ايه بعديها؟ ich frühstücke zu Hause. ich frühstücke zu Hause يعني بعمل ايه؟ بفطر في البيت. شفت بقى سهلة ازاي؟ بعمل ايه بعد كده؟ dann mache ich mich fertig. dann mache ich mich fertig يعني ايه؟ بجهز نفسي او بحضر نفسي. ودي بقى هي حياتي اليومية. شفت سهلة وبسيطة ازاي؟ لا يعني خلاصة ان انت بتصحى بدري او متأخر مش هتفرق يعني. بعدين بتاكل، بتحضر لنفسك او تجهز نفسك بس. mein Alltag ist einfach. mein Alltag ist einfach يعني حياتي اليومية سهلة وبسيطة. اتكلمنا عن الحياة اليومية، يبقى نتكلم دلوقتي عن الشغل، لأن الشغل مهم ومرتبط بالحياة اليومية، ولسه هربطهم لك ببعض ما تسبقش الأحداث. ich habe viel Arbeit. ich habe viel Arbeit يعني عندي شغل كتير. ليه بقى عندي شغل كتير؟ عشان اقول لك ايه بقى؟ دي Arbeit ist wichtig لان الشغل مهم. دي Arbeit ist wichtig. فانا اعمل ايه بقى؟ فهروح الشغل. ich gehe zur Arbeit. ich gehe zur Arbeit يعني بذهب او بروح للشغل. بعد الشغل بتعمل ايه؟ اقول لك انا بتعمل ايه. nach der Arbeit trinke ich Kaffee und Wasser. nach der Arbeit trinke ich Wasser und Kaffee يعني بقول لك بعد الشغل تشرب قهوة ومية. ما تيجي نربط بقى الشغل بالحياة اليومية وتبقى طريقة سهلة وبسيطة. nach der Arbeit bin ich müde. nach der Arbeit bin ich müde يعني بعد الشغل ببقى تعبان. لما ببقى تعبان بعمل ايه بقى؟ ich komme von der Arbeit nach Hause. ich komme von der Arbeit nach Hause برجع من الشغل على البيت. zu Hause esse ich und ruhe mich aus. zu Hause esse ich und ruhe mich aus يعني في البيت باكل واستريح. das ist mein Alltag mit der Arbeit يعني ده حياتي اليومية مع الشغل، ربطناهم صح كده. استخدمنا الألماني في الحياة اليومية والشغل. ما تنساش تصلي على النبي واشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وأتمنى لكم يوما جميلا. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Bis bald.